السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا بالف خير وفي الصحه الجيده ان شاء الله. معكم وصفه امي ام ناجحه، نهار جديد ووصفه جديده على القناه. واليوم حضرت هاد البيني في الفران، واحد البيني اللي كيجيو خفاف، كيجيو قطنين، كيجيو رائعين صراحه الله. يعني انهم بلا ما نقليوهم في الزيت كيجيو صحيين 100%، والوصفه كتجي ناجحه 100%. ان شاء الله بقاو معايا تعرفوا على الطريقه والمقادير كيفاش حضرنا هاد البيني ديالنا. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو في الطريقه والمقادير او ميم طون. غادي نحتاج هنا لواحد 2 كيسان ديال الحليب يكونوا دافيين، يعني يكونوا دفيناهم واحد شويه باش يساعدونا في الخمير. بالنسبه للميلي تقريبا 200 مليلتر هكاك ديال الحليب، اللي بغى العبار بالقرا، اللي ما بغاش راه كيعرف بان القياس ديال 2 كيسان يتبع بالكاس. غادي نضيف واحد الساشيه ديال الفانيلا، وغادي نضيف واحد نص كاس ديال السكر. ولا بغيتو تزيدوا شويه الحلاوه، بغيتوهم يجيكم حلوين شويه، ديروا كاس لاروب ديال السكر. بغيتو تنقصوا من الحلاوه انا نص كاس راه كافي طبعا. غادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، قياس ديال 75 ملغ هكاك ديال الخميره ديال الخبز. غادي نحرك هاد الخميره كما كتشوفوا. الطريقه راه سهله وبسيطه بزاف بزاف، ولكن كيطلعوا لي بيني ديالنا كيطلعوا رائعين. غادي نزيد عليهم بيضه، والمقادير حتى هما ماشي مقادير مكلفه، يعني مقادير متواجده عندنا، الزيت طبعا والدقيق والبيض والسكر هادشي اللي فيهم. غادي نضيف يعني واحد نص كاس ديال الزيت، زيت العاديه، وكنخلط هاد العناصر مع بعضياتهم. بالنسبه للدقيق انا عندي هنايا 600 غرام ديال الدقيق، ولكن غادي نعبر معكم ونشوف. زدت واحد المعلقه صغيره ديال خماره عفوا ديال الحلوه، قياس 7 غرام فاصله 5 هكا حتى ل 8 غرام. المهم صاشيه وحده الا كانت عندكم ديروها كامله. كيما قلت لكم الدقيق انا غادي نعبر معكم بالكاس باش تشوفوا، بالكاس وبالغرامات. ضفت الكاس الاول، كنخلط بالفويه لان هاد التخليطه صراحه الله كتساعدني في العجينه زوينه. هاد الطريقه كتساعد ان العجينه كتخلط مزيان، وحتى فاش كنبغي يعني من بعد كنخلطها بيدي كيسهل عليا الامر. كنضيف الكاس الثاني ديال الدقيق والكاس الثالث، 3 ديال الكيسان. وهنا غادي نتوقف من بعد ما كيتقل ليا الخليط. كندوز نكملوا بيديا. من قبل غادي نضيف واحد المعلقه صغيره ديال الملحه، كتبقى على حساب الذوق ديالكم. صافي كنخلط العناصر ومن بعد نكمل الخليط بيديا. وانا كنضيف الدقيق تدريجيا كما شفتوا. درت 3 ديال الكيسان، الكاس الرابع غادي نضيف الكاس الخامس لان العجينه مازال خفيفه. ونخلط بيديا كما كتشوفوا. العجينه غادي يعني ما غاديش نخليوها ثقيله وما غاديش نخليوها خفيفه بزاف، هي شيء انا ما غادي تكون رطبه، ما خفيفاش بزاف يعني وما ثقيلاش، غادي تجي في الوسط. نتوما غادي نبقاو معكم، يعني بقاو معايا بالتدريج تنشوفوا العجينه اللي غادي نحصلوا عليها. راه مازال كتلصق ليا في اليدين. غادي نزيد نص ديال الكاس، يعني احتاجيت هنايا 5 ديال الكيسان ونص، يعني بالغرام 500 غرام وشي شويه اللي احتاجيت. وكتبقى يعني الكميه تختلف على حساب النوع ديال الدقيق. تقدروا تزيدوا تدخلوا لكم 6 ديال الكيسان، يقدروا يدخلوا قل في هاد العناصر هادو. صافي كما كتشوفوا كنحاول كنجمعها، وهي يعني كتبقى كتلصق ليا في اليد، يعني ما كتكونش ثقيله معنا. صافي كنغطيها بالبلاستيكه ونخليها تخمر، تاخذ الخاطر ديالها في الخمر، يعني تطلع مزيان العجينه. هاد البيني كتبغي تكون خامره مزيان.
ونعاودو نشوفوها ان شاء الله. والعجينه ديالنا من بعد ما خمرات كما شفتوها، ما دابا الحال سخون راه ما كتعطلش معنا في الخمير. غادي نحاول نخويها مع داك الهواء اللي فيها، كترجع معنا العجينه يعني رطبه، ما كتلصقش في اليدين. هذا هو يعني هذه هي السر ديال انا باش ينجح معنا البني. اصل العجينه تكون زوينه وتكون يعني القوام ديالها ماشي ديك القاصحه، يعني باش ينجح معنا البني كيجي مقطن وكيجي مفشفش من الداخل وكيجي رطب. خص العجينه تكون على هذا الشكل هذا. غادي ندوز دابا ان شاء الله نبسطها بالدلاك. راه ما قسمتها على جوج لا والو، يعني كوره كلها حطيتها وبديت كنبسط فيها بالدلاك باش ندوزو ان شاء الله نقطعوها. راه ما كتكونش زعما صعيبه في الخدمه ديالها. عجينه رطبه ما كتعذبناش، كنخدموها بكل سهوله. باش نخدمها بالدلاك يعني باش كتعطيني داك الدويرات متساويين، صافي كنحصل على هذا القياس هذا، يعني ما يكونش غليظ وما يكونش رقيق، في المتوسط يعني في الوسط. العجينه ما تكونش غليظه بزاف، ما يجيونيش البنيات ديالي غلاضين بزاف، وما كتكونش رقيقه باش عاوتاني ما كيجيونيش زوينين. الوغ كنخليهم في الوسط. صافي كناخذ واحد القطعه ولا خذوا زلافه ولا خذوا باش ما بغيتو، كنبدا كنقطع هكا على هذا الشكل. الطريقه راه سهله وبسيطه. صافي وكناخذ هاد البنيات كما كتشوفوا كنحطهم في واحد لاطه. انا فرشت لها الورق، وانتم الا بغيتو تفرشوا لها الورق الا ما كانش عندكم ولا ما بغيتوش غادي دهنوها بالزيت، بشويه ديال الزيت باش ما تلصقش معكم لي بيني ديالنا. صافي كنبقى كنحطهم في اللاطه ونبعدهم شويه. انا ملي كيخمروا راه كيكبروا، الحجم ديالهم كيكبر. كنستمر بهذه الطريقه كما كتشوفوا. من بعد يعني من بعد ما كنسالي كنعاود ثاني هاد العجينه كنعاود نخدمها من جديد. ساليت نتوما هاد القياس عمر لي لاطه. هذا غنجمعو في البلاستيكه باش نعاود نخدمو. يعني ملي كنجمعو في البلاستيكه يعني كتسال عليا الخدمه ديالو. صافي هاد اللاطه اللي عمرت غادي نغطيها بالبلاستيك ونغطيها بشي زيف ونخليها تخمر عاوتاني حتى تخمر مزيان. كما قلت لكم السر النجاح هو البيني خصو يكون خامر مزيان. وهانتوما كتشوفوا الحجم ديالو كيفاش رجع، يعني تضاعف الحجم ديالو. هنا غادي ندوزو باش غادي نديرو له داك التقيبات في الوسط. انا خديت هنايا داك الدلاك، داك اليد ديال الدلاك كما كتشوفوا وغطستو في الدقيق ودرتو على هذا الشكل. وهنا كيبقى عندكم يعني الا بغيتو ديروا غطايه هكا ديال القراعي ولا باش ديروا داك الحفيره باش ما بغيتو ديروهم. صافي غادي ندخلهم الفران هنا انا كان عندي سخون من قبل، ومن بعد ما دخلته يعني نقصت العافيه حتى ل 180 درجه، غير من التحت خليتهم هما كما كتشوفوا حتى تنفخوا مزيان. عاد شعلت عليهم من الفوق وتحمروا ورجعوا عندنا بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. راه كيرجعوا محمرين، كيرجعوا فنين وخفاف. العجينه كتجي خفيفه قطنيه غزاله ان شاء الله. دابا ندوزو للتزيين ديالهم. هنا عندي واحد الكميه ديال سكر كلاصي. هنا التزيين بغيتو تغطسوهم هما سخان في سنيده، يعني في سكر سنيده. بغيتو ديروا لهم هذه الطريقه ديال السكر كلاصي هكا تدريو عليهم، يعني كيبقى لكم الاختيار في التزيين. ديما كنقول لكم الشكل على حسابكم. وخديت هنايا واحد الكونفيتور. نتوما كما قلت لكم تاخذوا كونفيتور، تاخذوا شوكولاط، تاخذوا باش ما بغيتو نعمروا داك الحفيرات اللي درنا كما كتشوفوا. هكا كنحاول ناخذ واحد الكميه قليله وكنعمر هذوك الحفيرات كلهم. وصدقوني هاد الوصفه كتجي ناجحه صراحه الله وكتجي زوينه والوليدات كيبغيوها. يعني غير الشكل ديالهم هكا هاد اللي بيني كيشهي وكيزعم ان يعني كيفتح الشهيه.
خديت انايا واحد اللويزات هكا وبديت كنتشكهم في ديك الحفيره كما كتشوفوا. هنا تديروا كريكاعات، ديروا كاوكاوات اللي كان عندكم، تخليهم حتى هكا يعني بلا مكسرات، غير بالكونفيتور ولا غير بالشوكولات، يعني كيبقى داكشي من اختياركم. المهم هو انهم كيجيو غزلان. هانتوما نحل معاكم وحيده وتشوفوا راهم كيجيو رطبين، كيجيو مفشفشين من الداخل، كيجيو رائعين رائعين صراحه، يستحقوا انهم يتجربوا، خصوصا هذا النوع ديال الوصفات كيبغيوهم الوليدات. وبالصحه والراحه. وكنقول لكم الى عجبكم الفيديو كما ديما ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم ولا لايكات ديالكم، وشكرا لكم. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.